في المغرب وفي مدينة وطاط الحاج. بعد ما اذن المغرب والناس عندهم الجو هادي وزوين، فجاة غادي يبدا يبانوا لهم واحد الغيام في السماء، غيام غريبة بزاف ما عمرهم شافوا بحالها، واحد النوع ديال الغيام عمرهم شافوا بحالها، ومتاكد حتى نتوما عمركم شفتوا بحال هذا النوع هذا ديال الغيام. بنادم تصدم كيقول اواه تا واش يوم القيامة هذا جا؟ شوفوا معايا هاد الغيام هادو، واش عمركم شفتوا بحالهم؟ اكثر حاجة غريبة في هاد الغيام هادو هو اللون ديالهم. بعدا شوفوا اللون ديال الغيام كيفاش داير. المشكلة ان هاد الشيء راه ما صوروش غير شخص واحد، راه بزاف ديال الناس صوروه، كاين اللي صوروا فيديو كاع وكاين اللي صوروا غير صوره. donc اشنو كيعني هادشي هذا؟ الناس تخلعوا كيقولوا واش هادي شي مركبة فضائية جيه؟ لا لا، هذا واقيلا يوم القيامة قد جاء، ربما اقتربت الساعة، ماشي اقتربت وحانت. صراحة ما نكذبش عليكم، انا ولو انني ساكن في جديدة فاش شفت هاد التصاور حسيت بشي حاجة ما هياش. في البداية قلت هادو ربما شي فوتوشوب، من بعد قلت ربما هادي شي صوره من الانيم او لا شي صوره من شي فيديو كيهضر على الكائنات الفضائية، او لا ربما شي صوره من شي فيلم ديال الرعب او لا شي فيلم ديال هوليوود. ولكن لا، فاش قلبت لقيت بان هاد التصاور حقيقيين، هادشي حقيقي وقع في المغرب غير البارح. البارح شنو كان؟ يعني غير الجمعة في العشية. donc شنو التفسير ديال هادشي؟ اولا نتفقوا على واحد الحاجة، هادشي حقيقي، يعني ان هادشي ماشي كذوب، ويعني هادشي ماشي تمثيل، ماشي رسم، ماشي فوتوشوب، هادشي حقيقي 100% وعلى حسابي. متاكد الا قلبتي غير شوية غادي تلقى الناس بزاف كيهضروا على هادشي هذا. donc الاصدقاء اشنو هادشي؟ donc علميا هذه ظاهره علمية وما كتوقعش ديما، donc حنا محظوظين لاننا شفناها وعشناها، وحنا محظوظين اكثر من هادشي لاننا شفناها في المغرب. خصكم تعرفوا ان الظاهرة ما كتوقعش ديما، والدليل هو انك انت براسك عمرك شفتيها، حتى انا عمرني شفتها. donc شنو التفسير العلمي ديال الظاهرة؟ اولا هذه ظاهره مناخيه كتعلق بالمناخ، سبحان الله. هذه اولا، بغيتكم كاملين تهبطوا التعاليق وتكتبوا سبحان الله. ثانيا شنو التفسير العلمي ديال هذه الظاهرة هذه؟ التفسير العلمي ديال الظاهرة هذه هو انها كتنتمي للسحب الركاميه. الناس اللي قارين شوية المناخ غادي يكونوا déjà سمعوا ولو المرة واحدة شي حاجة سميتها السحب الركاميه. السحب الركاميه هي ظاهره نادرة بزاف ما كتوقعش ديما، وغالبا كتنشا فقط حدا البلايص اللي فيهم الجبال. السبب ديالها هو المسارات ديال الهواء فاش كتكون متموجه. بعض المرات هاد المسارات ديال الهواء المتموجه تقدر تكون لينا شنو؟ واحد الدوامات صغيرة، هادشي علاش داك الشكل ديال السحب كيبان داير، اولا تقدر كاع تكون لينا سحب دائريه تماما بحال داك الشكل. donc هنا اللي بقى كيخلع الناس هو اللون القهوي، هذا امر عادي جدا. راه كاين السحب، راه ما كاينش غير السحب البيضاء والسوداء، راه كاين بزاف الالوان اللي تقدر تشوفهم في السحب حسب المكونات ديال دوك السحب.